سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اول حاجة صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كيما وعدتكم من قبل اني جبت لكم طريقه صنع ال serre-tête ب les accessoires تاعها وكيفية صناعة الورود اللي فوق ال serre-tête بالتفاصيل المملة. كما رانا نشاهدوا هنا البنات، راهي قدامكم الصورة واضحة وحاجة سهلة وأدوات بسيطين، وكل هذو الادوات اللي رانا نخدموا بهم ال serre-tête راهم متوفرين في المحل Best Shop. ادخلي الفيسبوك، كتبي Best Shop، راح يخرج لك هذا المحل، تقدري تكوموندي عليه ويلحقوك. البنات، déjà درت لكم فكرة تاع ال serre-tête من قبل اللي مخدومة بالقذيفه، اللي ما شافهاش يروح يشوف la vidéo ويشوف النتيجة كيفاش خرجت. وكاين ثاني هذا الفيديو راهو يبين لك ال serre-tête soirée، هكذا باش تنوعي في السلعة تاعك. اذا كنتي دايرة مشروع تاع les serre-têtes وتاع les accessoires راح تنوعي في المشروع تاعك، ما تكونيش محدوده. شوفوا البنات كيفاش خرجت شابه، خرجت روعه. وهذه المساك تاع الشعر ولا ال barrette ولا سميها كيما حبيتي، بزاف بزاف شابه. شوفوا شحال ساهله وغير ب briquet وهذه الحاشية تقدري تخدميها. شوفوا كيفاش الطريقه، راني وريتها لكم غير بالعقل باش تكون عندك فكرة كيفاش تخدميها. البنات، كيما هذه اللي رانا نخدمو فيها دوكا، تزيديها مع ديك ال serre-tête اللي خدمناها دوكا سواغي وديريها un pack العروس، صوريهم كيف كيف وبيعيهم كيف كيف. راح تمشي ال serre-tête مع هذه ال barrette، راح تمشيهم كيف كيف، وصدقيني خرجت روعة، راهي قدامكم وراكم تشاهدوا بلا ما نقول لكم. وكما قلت لكم من قبل وديما نقول لكم، التصوير ثم التصوير، لازم تصوريها بطريقة احترافية، لأنه هذو الزوج اللي رانا نخدمو فيهم دوكا بزاف بزاف شابين. وعرفي لي من راح تسوقيهم، ديريهم في les groupes تاع العرايس، تاع الجهاز تاع العروسة، اكيد اكيد راح يتمشاولك. ديريهم في marketplace في الفيسبوك، او كاين عندك متجر الكتروني في الفيسبوك. وما تنساوش البنات sponsoriser، دايما خلو budget باش ديروا sponsor، هكذا باش تتمشى لكم السلعة تاعكم ليه ليه. وتعرفوا وين تخيروا ديروا sponsor، واش من الولايه. ابداو بالولايه تاعكم، ابداو اذا انتيا من الوسط بداي بالوسط، اذا انتي من الغرب بداي من الغرب، اذا انتي من الشرق بداي من الشرق، هكذا. وراح نزيد لكم الشرح اكثر واكثر في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. البنات، تهلاو في روحكم وما تنسوش تدعموني. مع السلامه.